Okay, so everything is recorded from this moment. طيب, our lecture was about find the relation between the roots and the coefficients اللي هي the sum and the product and solve equations of two unknowns. هذا كان الليسون last time, وكنا بنعرف انه السم كانت equal x1 plus x2 يلي هي equal minus b over a. هيدي بدها تنتبه لها كثير منيح. والبرودكت equal x1 times x2 يلي هي equal c over a. Okay, c over a. طيب, أخذنا كمان example. هون كان example write quadratic equation whose roots are -3 and half. كمان أخذنا how to solve it. قلنا إنه بنجيب السم وبنجيب البرودكت وبنحلها بهيدي الطريقة. أوكي, هلا جايين بعد شوي على exercises. وقلنا كمان إنه إذا جاني question given two numbers, their sum is given and their product is given مثلا like this, their sum is 6 and their product is 4. بنجيب s square minus 4b. هيدي بالبداية لازم تطلع greater or equal to 0. بعدين بنقول solve x square minus sx plus b equal to 0. اوكي, بيطلع معي اثنين roots, اثنين numbers. اوكي. Solve equations of two unknowns by using quadratic equations. يعني x plus y equal 10, xy equal 21. رح نعتبر انه x وال y هن x1 و x2. يعني هن roots of a quadratic equation, but their sum is 10 and their product is 21. So we form a quadratic equation x square minus x plus b equal to 0. هودي كلهم راح يمرقوا معنا بعد شوي بالاكسرسايز, بس هيك عم عيدهم على السريع. في حدا مهدي حضرتوا الفيديو yesterday رجعت؟ وهون حلينا exercises لآخر الفيديو. هلا كل المفروض تكونوا حضرتوا شو فهمت من الفيديوهات لنشوف شو فهمت من الليسن. يعني شو في أكثر شيء لفت لك نظرك؟ استاذ اسألنا شو تروقت بنسى نسيهم. لا حبيبي مش هيك. شو شيء يعني شو تروقت بنسى؟ درس هذا. شو إذا درس بدك تنساه بنفس اللحظة، لكن روح اعمل شيء ثاني بلا ما تدرس. مش هيدي الطريقة اللي بدنا ندرس فيها. بدنا ندرس، بدنا ناخذ نوتس وبدنا نكتب على الكوبي بوك. يعني هيدا عم تقول لي انت انه انا مش حاضر الفيديو ولا حاضر اللسن ولا عامل شيء. Okay, and it's not a way to study. Studying حتى لو اونلاين بدك تدرس منيح، بدك تعرف حالك شو عم تعمل. هودي الاشياء ما راح ينعاد. خلص المرة الجاية بكتب نوتس. اكتب نوتس واحضر الفيديو كله على الاخير وحل الورك شيت مثل ما الناس عم تعمله عم تبعت لي. اوكي؟ ماشي المرة الجاية. يعني كرمالك. طيب. اللي معي هلا ريما ولين ورين ومحمد حسن. هلو محمد، كيفك؟ كويس؟ منيح؟ مين كمان؟ وهان 1 2 3 4 5. طب ليه الحضور اليوم مش كثير؟ ماني فاهم. بريك يعني today ولا 6 مش 5 ها؟ 6 مش 5. 6. طيب اوكي، قد ما تكونوا. ما انتوا اسم الله عليكم 19، ليش بدهم يحضروا بس 6؟ على كل حال خدت الحضور. أستاذ مهدي هو بالعادة أصلا ما بيزيدوا عن 8 9 بكل المواد، مش بس عندك. ليه طيب؟ شو السبب؟ بالأول كنت تحضروا كل ما بعرف، حتى بالفيديو مش كلهم، إنه ماكسيموم 8. ماشي. طيب anyway yeah. ايه رح بلش. anyway in question 1, okay, form an equation whose roots are 2 and -half. يعني I need to form a quadratic equation of roots 2 and -half. okay. طيب أول شيء أنا عندي 2 roots. I'll suppose that x1 equal 2 and x2 equal -half. هو he is saying that the roots are 2 and -half، يعني x1 و x2. طيب what do their sum equal? The sum equal x1 plus x2. أنا بدي أعرف السم وبدي أعرف البرودكت عشان أكتب الإيكويشن، الكوادراتيك إيكويشن. طيب the sum equal x1 plus x2. طيب x1 plus x2 شو بتطلع آخر شيء equal 2
بلس ماينس هاف يعني 2 ماينس هاف، فقد ايه بتصير 1.5، يعني فيك تحطوها 3 over 2، فيكم تجمعوهم انتم الاثنين مع بعض. طيب what does the product equal؟ 2 times half. okay 2 times negative half. شو بتصير 2 times negative half؟ بتصير 1 negative 1. اوكي فاذا هيدي السم وهيدي البرودكت right. طيب انا الفورم of the equation that I have it هو هيك x square minus sx plus b equal 0. هيدا الفورم للquadratic equation that I need to have. اوكي فاذا شو بيطلع عندي x square minus s اللي هي 3 over 2 x plus b يعني minus 1 equal to 0. You may stop here or you may multiply it by 2. إذا أنتم عملتوها times 2 يعني لحتى الفراكشن يروح من عندنا الفراكشن. So we write 2x squared okay minus 3x minus 2 equal 0. okay طيب حدا فيكم معه الكالكوليتر هلا حامل الكالكوليتر؟ ايه انا حامليتها استاذ. طيب please just press mode 5 3. كلكم صرتوا تعرفوا تحلوها على الكالكوليتر يا صبايا يا شباب. all of you. لين ريما انت عندك كالكوليتر. مهدي محمد حسن. ريان متى اللي بعتي لنا هي قبل شوي؟ شو هي؟ مود 5 3 ايه بعت لهم الميثود للفيزيكس هي ذاتها تبعيت الماث. ايه على الكالكوليتر الاف اكس 991 او هيك شيء، في شيء هون اسمه مود. نكبس مود بعدين 5 بعدين 3 هون ولا هون مش عارف. اوكي مود 5 3 بيطلع عندكم على السكرين اللي ما معهم الكالكوليتر. اوكي بس المفروض تكونوا خلص يعني الكالكوليتر المفروض تكون ماشي حالها. في حدا ما معه كالكوليتر يا صبايا يا شباب from last year؟ كلكم معكم calculators؟ يس. مهدي معه calculator، محمد حسن معه calculator. يس يس. calculator هيدي الاف اكس 991 عرفتها الساينتفك calculator. طيب هلا ليكو انا بدي اساعدكم اذا حدا ما معه الكالكوليتر بالجروب انا بعثت لكم مره بنفس الجروب الماث في كالكوليتر على البلاي ستور نفس الكالكوليتر اللي معكم، يعني انا معي اياها على التليفون. اوكي بدكم فرجيكم عليها هي. هاي الكالكوليتر هنا بينت على الشاشه. اوكي هذه scientific calculator بتحطوا مود 5 3 بيعطيكم الانسرز دغري يعني على السريع. اوكي فاذا مود 5 3 اكتب 2 minus 3 minus 2 شو لازم يطلع الروتس؟ يعني هو بيعطيكم هيك A B C and نحن we insert 2 negative 3 negative 2. هلا المفروض يعطيني اخر شيء x1 و x2. شو اعطاك اياهم يا رين؟ 2 and minus half right؟ ايه صح فاذا هيك بتاكد انا من الانسر انه هو صح. any question here before I erase؟ انه هيدا السوليوشن بعد شوي بتشوفوه in details على اليوتيوب. يلا اوكي. So we'll start by 2. 2 the same idea نفس الايديا نفس الشيء كلهم نفس the same idea. هلا I'll try to solve only 2 لحتى نخلي وقت للبقايا. اوكي طيب number 2 form an equation whose roots are 2 and 1. 2 and 1 يعني الروتس هن 2 1 but their sum is 3 and their product is 1 times 2 it's 2. هيدا السم. فاذا الايكويشن شو بتصير؟ x square minus sx plus b يعني plus 2 equal 0. هيدي هي الايكويشن يعني هيدا هو الانسر. بس بنجيب السم بنجيب البرودكت وبنكتب هاي الايكويشن يلي هي x square minus sx plus b equal to 0. يعني المفروض تكونوا فهمتوها. في حدا عنده question before I go to the next question next exercise؟ حدا عنده سؤال؟ طيب
Let me go to another one. Question 2. Verify that x1 is a root of the quadratic equation given and find the other root. Okay, find the other root. Using S and P. Never use calculators. طيب يلا. Question number 1. How could I prove that إنه this number اللي هو equal -2 is a root of this equation? كيف بعرف؟ Okay. I should substitute either -2 and the equation. لازم يطلع 0 لأن لازم satisfy the equation. ما هو شو يعني root؟ نحن اللي أخذنا lesson last time. Root يعني هو satisfy the equation. Okay. طيب let me substitute -2. Okay, هيدا -2. Let me substitute it by x here. So it will be -2 squared plus 7 times x يعني times -2 plus 10. Is it equal to 0? حط هون question mark. Okay. طيب -2 square راح تصير 4. 7 times -2 -14 plus 10. Is it equal to 0? لاحظوا كيف 4 plus 10 14 minus 14 equal to 0 يعني true. شو معناته هيدا الحكي؟ معناتها انه x1 يلي هو equal -2 is a root of this equation. فينا نكتب هون hence x1 equal -2 is a root of the equation يلي هي موجودة هون. اوكي طيب find the other root. كيف بدي الاقي other root using the sum and the product؟ ليش هو قال لي هيك؟ لانه انا في احمل هالكالكوليتر احط مود 5 3 وطلع الروتس. شو راح يطلع الروتس؟ راح يطلعوا -2 وواحد ثاني. اوكي بس هو قال لي using s and p او s or p يعني فيك تستعمل الاس او البي. اوكي طيب خليني استعمل هون الاس. what does s equal؟ اوكي s equal مش minus b over a. يعني شو بتطلع minus b over a؟ يعني minus 7 over 1 يعني minus 7. good. هيدا الاس. اوكي هلا بكتب الفورمولا يلي هي s equal x1 plus x2. طيب I have s1 I have x1 so what do we need to find؟ x2 اللي هو سألني عنه. صح يا هاني؟ so it's equal minus 7 equal x1. شو هي x1؟ -2 plus x2. ها شفتوا كيف الايديا؟ منا صعب كثير. إذا أول شيء بعمل substitute it's 0 it should satisfy. بعدين بجيب الاس minus b over a وبعدين بكتب الاس equal x1 plus x2 طلع x2 ف minus 7 plus 2 equal x2 فشو بيطلع معي x2 equal -5 and it's done. fine. طيب اللي معهم كالكوليتر هلا حطوا عندكم مود 5 3 طلعوا لي الروتس لهي الايكويشن. لازم يطلعوا -2 و -5 لازم. اذا ما طلع يعني في شيء غلط. يلا يا هاني معك كالكوليتر؟ معي هلا بحط لحظة. يلا اوكي. فلازم يطلعوا -2 و -5. Any question here؟ حد عنده سؤال؟ استاذ على الكالكوليتر شو بحط الاكس سكوير؟ مش الاكس سكوير، انت بدك تحط، انت حطيت مود 5 3. اوكي هيطلع لك A B C صح؟ شو هي ال A here؟ مضروب بالاكس سكوير يعني 1 والبي تحط equal والبي 7 والسي 10 صح؟ طلع -2 -5 يعني صح. Okay, thank you. Any question? Welcome.
ما حدا عنده question؟ يلا. طيب let me go to the next part يلي هو نفس الايديا، يعني كلهم نفس الايديا هو الاربعه، يعني كترتهم شوي انه تعملوا براكتسنج. اوكي كلهم نفس الايديا. نمبر 2 3x squared minus 5x minus 2 equals 0 and x1 equal 2. بس بدي احل نمبر 2 نروح على السؤال اللي بعده. اوكي so I'll substitute 3x squared يعني 3 times 2 squared minus 5 times 2 minus 2 is it equal to 0؟ كمان هون بعمل question mark. 2 square هي 4 3 times 4 هي 12 minus 5 times 2 10 minus 2 is it equal to 0؟ طلعوا فيها 10 minus 10 12 minus 12 في حطها او 2 minus 2 يعني باخر شيء راح تصير equal 0 true. شو معناته هالحكي؟ معناته انه هيدا الاكس 2 اللي اعطاني اياه هو is a root of the equation. okay it's sufficient to write true خلص. so I will find the second root. في استعمل s في استعمل p. so let me use p here. ما بعرف. what does p equal؟ p equal c over a. طيب what does c equal here؟ negative 2. هيك وال a 3. فاذا هيدا ال p negative 2 over 3. هلا بكتب الفورمولا يلي I already have it. p equal x1 times x2 and I substitute p by negative 2 over 3 equal x1 by 2 and I still need to find x2. وهيدي صارت equation عادية يعني. هلا اللي شاطرين شوي بالالجبرا فيهم يعملوا simplify here and here فبيطلع اخر شيء ال x2 equal negative 1 over 3 done. كمان شوفوا لنا اياها هيدي الايكويشن مضبوطه. حطوا مود 5 3 عندكم، حطوا 3 نيجاتيف 5 نيجاتيف 2 يعني بدل A B C. اوكي حطوا الانسر هيك 3 نيجاتيف 5 نيجاتيف 2. what does the answer equal؟ يعني الانسرز اللي لازم يطلعوا 2 ونيجاتيف 1 over 3. هلا اذا طلعوا في شيء غلط معناتها نرجع بنعيد هيدا الشغل وبنشوف اذا صح او غلط. any question؟ جوال morning. No أستاذ ما في. هاي أستاذ. الو محمد حسن كيفك؟ شو بك مش عم يطلع صوتك؟ أستاذ كيفك منيح؟ ماشي الحال؟ الحمد لله. حضرت الفيديو امبارح؟ شكله هلا فايق. أستاذ أنا عم برجع أعيد كل شيء من الأول. من ايمتى من الاول يعني؟ من ويك 1. من ويك 1. اذا بدك بلش معنا اوكي اذا بدك بلش معنا هول يعني اخر شيء هلا بلش بالبريورتي يعني اهم شيء هن هيدي اللكتشر تبع الويك 5 والويك 4. اوكي اللي هن بلشنا فيهم دروس يعني اول شيء كانوا بعدنا عم نعمل ريفيجن. anyway رح نرجع نعيدهم بعدين. مش دروسهم انت مش غلط بس البريورتي خليها يعني الافضليه لهودي الاثنين. ماشي اوكي الاسبوع الجاي خلاص بدك تمشي معنا هيك صلاة على النبي صح يا محمد؟ في هيك صح. يلا اوكي. طيب any question here 3 and 4 موجودين بالفيديو نفس الايديا نفس الفكرة نفس الشيء. طيب هيدا كان question 2. question 3 calculate when they exist two numbers of given sum and given product. okay هون in this case what should I do first؟ هون عندي 2 steps. أول step s square minus 4b لازم تكون greater or equal to 0. هيدي أول step. ثاني step شو هي؟ solve the equation x square minus sx plus b equal to 0. done. هيك بتكون أنت لقيت 2 numbers. فهو عم بيقول لك أعطيني 2 numbers إذا جمعتهم بيطلع 15 إذا ضربتهم بيطلع 36 يعني هيك بهالمعنى هيك. اوكي
So if you multiply, you get 15, and if you multiply, you get 36, and if you add, you get 15. Okay? طيب خلينا نشوف هلا الانسر. S square يلي هي 15 square minus 4 times 36. شوفوا لنا اياها هيدي على الكالكوليتر. S square minus 4 times 36 قد ايه بتطلع؟ خليني اشوفها. 15 square minus 4 times 36. check. يطلع 81. 81 positive صح؟ بكتب حدها hence أو greater or equal to 0. hence the two numbers شوفوا هون exist. هيك يا مهدي؟ the two numbers exist. طيب فيك تقول لي second step شو لازم أعمل؟ طيب who want to say in the second step what عم should we تحكي do؟ معي؟ ايه مهدي حبيبي تفضل. سمعتنا؟ شو؟ أول ستيب جبنا s square minus 4p. ثاني ستيب شو بدي أعمل؟ مش ايش هاللحظة سكوير ماينس 4p طيب حدا ثاني اكس. مكان مهدي طيب هلا اوكي بتجاوب ثاني واحد لك انت فهمتها صح. خلص سنتيا سنتيا مورنينج. ما كنت عم بحكي اصلا خلص بليها. يلا ثاني واحدة بتجاوب بتكون فهمتها أكثر. ها لين أستاذ فيني جاوب أنا؟ تفضل يا لين يلا. x ما square minus بنقول s. إنه ال x squared minus 15x plus 36 equals 0. هاي يا مهدي هايدي رول. اوكي رول. أول ستيب هي ها، وثاني ستيب هي solve هايدي الإيكويشن اللي هي sx plus p. s موجودة وال p also given. just substitute. اوكي هلا solve on calculator. اعمل mod 5 3 and go to your calculator and solve. يلا solve it on the calculator and give me the roots. كالكوليتر مش معي انا مش بالبيت. يلا يلا معك الكالكوليتر جيبي لي x1 اللي شو حط؟ x1 و x2. يلا اعملي mod 5 3 نعمل x1 و x2 بحط 1 equal minus 15 equal equal 36 equal 12 و 3. 12 و 3. طيب لاحظوا شو طلعوا هودي النمبرز 12 and 3. طيب check your answer. 12 plus 3 يعني if you add you get 15. Yes 12 plus 3 15. طيب if you multiply 12 times 3 36 يعني it's correct. اوكي هيك بكون انا خلصت. حدا عنده question؟ No, thank you. everything is fine يعني فاهمينه كثير منيح. انه الكويز ما حيجي كثير سهل يعني. حضروا حالكم شوي. بنتاكد انا ان كل معه كالكوليتر عشان ما تضيعوا وقت كثير بالسولفينج. تاكد من هالموضوع لان الكالكوليتر كثير بتفيدكم بالشغل يعني بالحل. طيب okay. Let me go to the second one. اوكي معكم كالكوليتر بس تعرفوا تشتغلوا عليها يعني عارفين الايديا كيف. بكل الاحوال انا باول درس حطيت لكم فيديو كيف نستعمل الكالكوليتر ففيكم تشوفوه اذا بدكم. اوكي طيب number 2 it's the same idea. بحل number 2 here s square minus 4p. يلا s square minus 4p شو بتطلع؟ it must be greater or equal to 0. وفي يحط حد هون question mark يعني هل هي greater or equal to 0؟ حطها هون here. اوكي طيب s square يعني 18 square minus 4p
قدين P 81. اوكي يلا بنعمل multiply 18 square minus 81 وبنشوف 18 square minus 4 times 81. So you'll get 0. يعني greater or equal to 0. يعني هيدي ال s square minus 4p. إذا طلعت 0 أو greater أو positive يعني the numbers exist. So بنكتب هون hence مثل ما كتبنا تحت the numbers exist. يعني النمبرز هودي الاثنين اللي أنا عم فتش عليهم موجودين. Okay؟ طيب how could you solve it now? Use the second step. شو هي second step؟ s square minus sorry مش s square x square يعني solve x square minus sx plus b equal to 0. يعني x square minus sx اللي هي 18 plus b اللي هي 81 equal to 0. Solve this equation and give me the answers. يلا شو بيطلعوا الانسرز؟ x1 و x2. يلا ناطركم انا. مين بده يطلع يحلها؟ مين بده أستاذ يمشي؟ بتطلع 9 بتطلع common x يعني common 9 answer. يعني x1 و x2 هي 9. اوكي إيه طيب 9 plus 9 18 يعني their sum is 18. 9 times 9 81 يعني their sum is 81 and it's done. خلصت. اوكي هودي هني يعني بنجيب اول ستيب وثاني ستيب. اوكي اول ستيب here وثاني ستيب we solve. هلا if in case طلعت less or equal to 0 بتحطوا the numbers does not exist هون. اوكي يعني ما بنكتب شيء ثاني. Any question before I go to the next one? يعني بعد معنا 3 minutes. حدا عنده سؤال يا صبايا يا شباب؟ question 3. طيب اوكي هلا بعد في anyway عندي question 4 و question 5. كمان هيدا مرق معنا بالفيديو بالlecture فيديو. Consider the quadratic equation x squared plus 2x plus r equal to 0. Okay? Find the value of r such that -3 is a root and find the other root. Okay? طيب -3 is a root. هيدي شو معناتها؟ معناتها if I substitute -3 here it should satisfy. يعني it means that يعني هيدي بتعطينا انه -3 square plus 2 times -3 plus r equals 0. هي root يعني satisfy the equation. Okay? and solve it. يلا -3 square شو بتصير 9. 2 times -3 minus 6 plus r equal to 0. 3 plus r equal to 0 يعني ال r equal -3 and it's done. Okay تطلع ال r equal شو؟ -3. ماشي الحال؟ طيب هلا بما انه ال r -3 عم بيقول لي find the other root. طيب شو صارت هيدي الايكويشن؟ صارت هيك x square plus 2x minus 3 equals 0. هيدي الايكويشن. Okay and I have x1 equal -3. So I need to find the other root. طيب who can tell me what should we do now? كيف يعني شو بنستعمل لحتى نجيب الاكس؟ يا صبايا يا شباب شو مالكم اليوم؟ صعب الدرس؟ حاسينه صعب؟ مستحيين يحكوا. حقا مستحيين مثل ما بقول مهدي ولا شو؟ لا يا أستاذ أكيد لا. أستاذ فيني طيب جاوب أنا؟ يلا تفضل. مين رين؟ إيه في غير بنطلع البي. طيب ماشي. ايه بنطلع البي اللي هي -3 اللي طلعناها طيب خلينا الار. نكتب الجواب بالازرق. نطلع البي. شو بتطلع البي؟
minus 3 over 1 يعني minus 3. minus 3 over 1 يعني minus 3. هيدي البرودكت. بكتب P تحتها equal x1 times x2. بس هيدي هي P equal x1 times x2. بتعطيني هاي. x2 equal أعمل minus 1. substitute يعني negative 3 for P. x1 equal negative minus 3 3. times x2. اوكي صبايا يا شباب. هيدي ال P وهيدي ال x1. بقي عندي x2. I need to find it. شو بعمل in order to find it؟ بعمل equation. فشو بتصير هون؟ negative 3 over negative 3 equal x2. فبتطلع ال x2 equal ل 1. شو فيكم تعملوا هلا؟ فيكم تروحوا على الكالكوليتر تحطوا مود 5 3 اوكي وتحلوا هاي الايكويشن عشان يطلع معكم الانسر. لازم يطلعوا 2 answers negative 3 1. اوكي اوكي. طيب اخر واحد بس بدي لكم كيف تحلوه وبنخلص. اوكي النمبر 1 عندك form a quadratic equation whose roots verify the following conditions: x1 plus x2 minus x1 x2 equal 1 and x1 plus x2 plus x1 x2 equal 5. طيب شو بعمل here؟ بعمل equation x1 plus x2 هي sum x1 x2 هي product equal 1 x1 plus x2 sum plus product equal 5. يعني ما بتخيل انه في حدا بجريد 11 ما بيعرف يحل هيك equation. هيدي equation اخذينها بالبريفيل جريد 9. اوكي s minus b equal 1 s plus b equal 5. جيبوا لي الاس والبي. فيكم تستعملوا الطرق القديمه وفي لها طريقه على الكالكوليتر كمان. تكبسوا مود 5 1 وبتحطوا الانسرز. اوكي طيب هون شو بصير؟ بصير في عندي بعمل اد. اوكي يعني 2s بكتب الاس هيك equal 6 يعني s equal 3. done خلصت الاس. substitute 3 مثلا here او here. اوكي 3 plus p equal 5 يعني p equal 5 minus 3 يعني p equal 2. شو بتصير الايكويشن؟ شو بتصير الايكويشن؟ x square minus sx plus p equal to 0 يعني x square minus 3x plus 2 equal to 0. بس هيك. أول شيء نجيب equation like this بعدين we solve it in any way. You may solve it on calculator على فكرة ها. بتجيبوا two answers S1 و S2 S و P وبعدين تكتبوا الايكويشن خلصنا. بس هذا كل شيء. حدا عنده questions before we go؟ فيك تحل التاني يا أستاذ؟ الثانية الثاني شو في عندي هون؟ S minus 2P plus 14 equal to 0. في يكتبها equal minus 14 دغري يعني من الأول. 2S okay minus 3P equal 28. هول اثنين equations. بعرف تحلون على الكالكوليتر؟ كمان لهم طريقة على الكالكوليتر. بنحط مود 5 1 اوكي بيطلع عندكم هيك A B C بتحطوا 1 نيجاتيف 2 نيجاتيف 14 برجع بتحطوا ايكوال مرة ثانية برجع بيعطيكم كمان A B C فيعني هن بيكونوا تحتهم 2 وماينس 3 و28 بيعطيكم x1 و x2 يعني x و y فالاس بتطلع والبي بتطلع. الانسر اللي بيطلع هون والانسر اللي بيطلع هون we substitute it in this equation وفinish.